la fe, Eddie. Eddie, mira. Ay. والله نكسب بنكسب يلا يا اصحاب ده باشا الجوناش نكسب اما اما موت الفراخ اما هي دي الكره الاولويه بقى هي الكره الاولويه يلا عايزين الكره دي جري يا صاحبي يلا يلا يا ترى هكسب ولا هقع اوعى تدخل هنا دخلت في الورد اوه انت 3 نجوم مره واحده يا مان ايوه كده كل اصحابنا